السلام عليكم، مرحبا بكم في مدرسة تعليم السياقة سهام أمنيتي لتعليم السياقة. رانا مع candidates تاعنا سعاد وشريفة، مرحبا بكم. سعاد اليوم راهي في ال volant، رايحة تسوق لنا وتعطينا الخطوات، وحنا رانا رايحين نرافقوها ونتبعوها. الحاجة الأولانية سعاد، كي ح démarrer واش ديري بعد ما سقمتي الكرسي تاعك؟ سقمنا الكرسي، درنا السبته. درنا رجلنا على l'embrayage المرة الاولى، شعلنا طوموبيل ودرنا ال première تاعنا، هبطنا ال frein à main ورايحين ن démarrer ونديرو الاشارة تاعنا بلي رانا خارجين ون démarrer. صح، يلا امبرينا، ديري première تاعك. صح. OK، embrayer مليح، صح، حبطي ال frein à main تاعنا. درنا الاشارة بلي رانا خارجين، نشوفوا libérer الطريق تاعنا قبل. هاي جاية قوجه شاحنه، نستناو. نستناوهم حتى يفوتوا. صح، دائما اللي يكون جاي في الطريق يجي بالجريه، يجي بسرعه، صافي حنايا ما نقدروش نخرجوا وحنا رانا متاكدين باللي ماهوش راح يحبس. صافي كن libérer الطريق تاعنا حتى يسمح لنا الطريق باش نجوزو ونخرجوا. دائما حنا ما راناش في ال créneau، رانا في السياقه. صافي قبل ما نبداو نطلعوا l'embrayage لازم عليكم تعطوا لها النغمة تاع l'accélérateur. OK، لازم علينا نديرو l'accélérateur باش نبدا libérer l'embrayage تاعي بشوية بشويه، ومن بعد كي نخرج للطريق سعاد حتقول لكم طريقه كيفاش واحدة اخرى، وكيفاش نديرو ال deuxième وكيفاش نديرو ال troisième وكيفاش نحبسو. دائما جوزت سعاد première، حبطت ال frein à main، libér ات الطريق تاعنا. الطريق تاعنا راهي معمره، راهي وقت الخدامين، صافي راهم يخرجوا بزاف، راهم يمشوا. الطريق هذه حيه فيها بزاف الحركة اللي تربط ما بين اتصالة المرجة وسيدي عباد، صافي فيها بزاف الحركة وقتهم حتى وقت خروج من المؤسسات. دوكا هنايا رانا حين نسمعوا سيو، ندخلو روحنا غير بالعقل. كيفاش هكا حتبداي سعاد حبيبتي؟ برك هذا نحطو رجلنا على l'accélérateur شوية. ونبداو نرفدو به شوية على l'embrayage تاعنا حتى ندخلو للطريق. c'est bon، نقدرو دوكا نبداو. سمعنا النغمة تاع l'accélérateur، السيارة تاعنا راهي تتحرك من المكان تاعها، شدت. دوكا كي وصلنا للطريق نحو très bien، حكمت الاستقامة، très bien، طلقت l'embrayage تاعها، استقامت السيارة. مشينا شوية، شفنا بلي راح توصل، نبداو نديرو ال deuxième تاعنا. très bien، très bien. دايما السيارة تاعنا راكم تشوفوا فيها ما هربتش من المكان تاعها، ودايما كي نجو نديرو ال deuxième لازم علينا نطلقو l'embrayage ونشدو صح. حنا رانا نمشو هنا، واش يتقول لك سعاد؟ حنا نديرو troisième. صح، نحات l'accélérateur، embrayage، دوكا راح تعكس. très bien، حنا حبينا نتوقفوا سعاد، كيفاش تكون الطريقة؟ نبداو نديرو الاشارة تاعنا. صح، للفوق. للفوق، نحطو قبل ال deuxième. تبدا. نبداو نديرو ال frein شوية باش نبداو نقصو. باش تشوف الطريق تاعها وتحكم الاستقامة تاعها. très bien، هنا تبدا سعاد تجبد. صح. نبداو. très bien سعاد، bravo bravo، كانت جيدة ممتازة ما شاء الله. مازال ما ندوها تجوز l'examen. دوك نزيدو نشوفو الشريفة، من بعد نزيدو نشوفو الشريفة. تحياتي لكم، سلامي ومدرسة أمنيتي تتمنى لكم طريق سلامة مع الازدحام هذا. سوقوا غير بالعقل بالعقل بحذر، وتحياتي لكم، سلام. على بالي دوك يديروا لك j'aime j'aime j'aime.